شباب يعني بكره يا طه، احنا مالناش بكره، احنا بندمر بكره. احنا كلنا مدانين، مفيش حد بريء. اوعى تفكر ان في حد بريء وانا اولهم، احنا كلنا مدانين بالنسبه للشباب. احنا فرطنا في شبابنا. شباب في امل، طول ما الولاده بتولد في امل. انك انت تقدر يا طه تتكلم عن خيبه جيلك، لكن ما تقدرش تسحب خيبه جيلك على الجيل اللي بعدك. شرفك لما يكون الدخان اللي بنشربه اطهر وانضف من الهواء اللي بنتنفسه، يبقى اكيد العيب مش فينا.